اللهم ارزقني رزقا واسعا من فضلك وبارك لي فيما رزقتني. اللهم افتح لي أبواب الرزق من حيث لا أحتسب ويسر لي كل أمر عسير. اللهم اغنيني واغني كل المسلمين. السلام عليكم، مساء الخير، مساء الأنوار. ان شاء الله يا ربي la vidéo تاعي توصلكم وانتم في احسن حال. طلة ظريفة خفيفة كالعادة، تلقاكم صحة وراحة، صحة فطوركم ونهاركم زين وصحة شربتكم. ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا رب ان شاء الله. كالعادة والعوايد، اكيد la vidéo تاعي ديما صغير ولا قصير، غير طلة ظريفة تلبية لبعض الاصدقاء. وكالعادة الطاولة تاعي فارغة، غير راني toujours نفيلمي لكم هكا juste باش نقول لكم صحة فطوركم. وهذا البلاصة اللي نسهر فيها ولا اللي نسهروا فيها مع la télévision، ساعات مع الاتاي، ساعات مع قهوه، ça dépend. Bon، هذه هي الاصدقاء والاحباب، طلة ظريفة خفيفة كالعادة والعوايد، juste باش نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. سامحوني الطاولة بسيطة بسيطة جدا، قلت لكم لظروف صحية ماني ندير في والو، مانيش نتفنن كالعادة، لكن ان شاء الله اذا حب ربي، اكيد كل شيء بمكاتب ربي، راح نرجع لكم كالعادة. دعواتكم ليا بالشفاء ودعواتي لكم بالصحة والراحة. ربي يهنيكم ويسعد قلبكم، ورمضان كريم. اللهم تقبل منا ومنكم صالح الأعمال يا رب. السلام عليكم، à bientôt إن شاء الله، سلام.